والله باش تقولي فريقك السابق، انا بهذه الادارة ما نقدرش نقول فريقي السابق، سامحني، même الشعب ماهوش راضي عليها. même انا ما نعرفش، الشعب ثاني ما يعرفش. الشعب تاع المولوديه يعرف كره القدم، يعرف كيما نقولوا حنا يوزن بين الراجل واللي ماشي راجل. انا بهذه الادارة ما نقدرش نقول فريقي السابق. كي تغيرت الادارة نقدر نقول فريقي السابق. ادهشوني بالمستوى ديالهم. ان شاء الله beaucoup de courage للاعبين تاع المولوديه اللي ما يميريتيوش هذا واش يصرى لهم، خاصة الشعب تاع المولوديه ما يميريتيوش واش يصرى له. لكن نظن باللي الجمهور تاع المولوديه واعي بالمسؤولية ويعرف مليح كره القدم ويعرف، انا قلت لك ونعاود لك، يعرف اللي يخدم ويحب المولوديه ويعرف اللي ما يخدمش وما يحبش المولوديه.